السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على القناة ديالنا. نتمنى ان شاء الله يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله بغيت نبارطاجي معكم وصفه اللي هي معتمده عندنا في المنزل، وصفه اللي مجربه ومضمونه، خصوصا في الايام ديال البرد. كيكون مشاكل ديال الكحه كيف ما كتعرفوا، كتكون بعض الامراض ديال الجهاز التنفسي. انا بغيت ان شاء الله نبارطاجي معكم ونستافدوا من هذه الوصفه هذه اللي هي زعما بمواد اللي هي طبيعيه، اللي هما عشب طبيعيين، مع احترام المقادير بيان سور. المهم نبدا معكم ان شاء الله الوصفه على بركه الله. اول مكون كيف ما كتشوفوا معنا هو حبه حلاوه، كيف ما كتعرفوا عندها بزاف ديال المنافع، اللي ما بينها انها كتهدئ الاعصاب ومزيانه اللي عنده المشاكل ديال لي غاز، ومزيانه للكحه، راه كتستعمل بزاف مع هذا مع اليانسون. ثاني مكون عندنا هو زريعه البصله الحمراء، كيف ما كتشوفوا هو اللون ديالها كيكون مايل للكري. هذه زريعه البصله الحمراء حتى هي كنستعملوها في الوصفه. ثالث مكون عندنا هو السانوج، هو على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. بالنسبه للعشبه الرابعه او للمكون الرابع هو باديانه او عشبه النجمه، هذه دايره بحال الشكل ديال النجيمه حتى هي كتستعمل في الوصفه. والمكون الاخير هو النافع. عندي هنا جوج ديال الاشكال الانواع ديال النافع. كاين النافع البلدي اللي كيكون صغير على هذا الشكل هذا، وكاين النافع الاخر اللي كيكون فاتح عليه، هذاك النافع كيكون عادي. الا كان عندكم البلدي استعملوه بوحدو، ما كانش تقدروا تستعملوا النافع الاخر. دابا عندنا 5 ديال الاعشاب، غادي ناخذوهم، غادي نطحنوهم مزيان، وغادي نقول لكم الكميه ان شاء الله اللي غادي نستعملو والمكون اللي غادي نزيدو معاه. بعد ما طحنا كاع المكونات دابا غناخذوا معلقه كبيره، غادي ناخذوا معلقه كبيره من كل حاجه. هذه فيها معلقه كبيره، نزيدو معلقه كبيره من هذه، هذه حتى هي فيها معلقه كبيره. صافي دابا نخلطوهم على الشكل هذا حتى يندمجوا الاعشاب مع بعضياتهم. ودابا غادي نجمعهم بالعسل الحار. ندير الكميه اللي غادي تخلط ليا هاد الاعشاب هادو. بالنسبه للطريقه ديال الاستعمال، كناخذوا معلقه صغيره كل ليله، وغادي تبان لكم النتيجه ان شاء الله من اول استعمال. زوينه بزاف اللي عندهم مشاكل ديال الكحه، كتكون عندهم الكحه ناشفه بزاف، استعملوا ان شاء الله الوصفه هذه، راها مزيانه عن تجربه. المهم كيف ما قلت لكم معلقه صغيره كل ليله ان شاء الله، وغادي تبان لكم ان شاء الله النتيجه في اقرب وقت.
صافي من بعد ما خلطت هاد العشوب هذا كيف ما كتشوفوا كيجيو على هاد الشكل هذا. كندير لهم كميلات فيهم ديال العسل كيجيو هكا صافي. وكنسدو على قرعه، كنسدو عليها، كنسدوها. صافي كنستعملوها كل ليلة فاش كنبغيو نعسو، كناخدو معلقة صغيرة كناكلوها، ونحاولو ما أمكن ما نشربوش من موراها الماء. صافي اون فوا ناكلو ديك المعلقة صافي نشربو عليها لا ما لا والو. وهذه هي الوصفة ديال اليوم، ان شاء الله نتمنى نال الاعجاب ديالكم وتجربوها وتلقاو عليها ان شاء الله راحتكم، توليو عليها لاباس. والى وصفة قادمة ان شاء الله باذن الله تعالى.